سلامتها ام حسن من العين ومن الحسد، وسلامتك يا حسن من الرمش اللي حسد. لسه قضية ام حسن شغالة، بس المرة دي بقى مش اللي بيتكلم عنها الدكتور عبد الحق صلايبي ولا مغاربة، انما مؤرخ فرنسي يتحدث عن قصة بوسبير في الجزائر بلسان مؤرخ فرنسي باباهم اللي أسسوا بوسبير، الفرنسيين اللي كانوا موجودين وبيحكموا الجزائر وخدموا الدوزيام فرانسيس او الفرنسيين الدرجة تانية اللي كانوا بيسموا بيها الجزائريين، وخلوهم عملوا لهم امانيا لالي لا مؤاخذة مواخير. فهم النهاردة اللي بيقولوا ده احب اهديها للمؤرخين البيطريين في الجزائر. شوف وتعالى لي بقى اقول لك انا ليه بفتح الموضوع معاك النهارده. Si Casablanca a Bousbir, les villes de Tunisie et d'Algérie ont aussi leurs quartiers réservés, que l'on tente de contrôler pour les mêmes raisons sanitaires. Celle-là. Par rapport à ce qu'on a vu, elle n'est pas une violence seule. Elle l'est parce qu'elle est à la fois quelque chose qui montre qu'il n'y a aucune retenue. On est au bordel, au BMC, bordel militaire de campagne militaire. Là, on est en quelle année? On est au milieu. الجزائري مشكلته انه نفخوه طوال سنوات مضت بان انت النيف وانت اللي مفيش منك، والجزائر والشهداء والاحرار والثوار وانتوا داخلين الجنه كلكم لان الشهيد بيشفع ل70، فاحنا عندنا 1.5 مليون وفي روايه اخرى 5 مليون. 5 مليون في 70 اضرب 3.5 مش عارف 300 يطلع كام مليون. كلنا داخلين الجنه تمام التمام، يعني احنا كده خلصنا حسابنا دنيا واخره. يعني احنا لا نخدم ولا ننيل، احنا شهداء ننعس والبترول نبيعه وربنا رزقنا واخر حلاوه. ادي الدنيا تمام ضمناها، والاخره الشهداء موجودين سبقونا حاجزين لنا بلاصتنا. اقسم بالله ده مؤمنين بكده، ما بهزرش. الجزائري كده، ولذلك لا مهتم لا بحاضر ولا بمستقبل ولا مهتم بحاجه، عايش بخياله في الماضي وكفايه تمام كده. فتيجي تلاقي ايه بقى؟ قاعد بقى هو سايب بؤسه ده وقاعد شايف ان هو اعظم شيء في الدنيا. لكن المغاربه عندهم يخ وعندهم يعة وعندهم المصريين مقابر وفي عبد ومش عارف مالهم ومالهم، والدنيا كلها عندها مشاكلها وعندهم دعاره وعندهم بتاع، واحنا افاضل اشراف ثوار احرار على خط النار احفاد مجاهدين.